السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. عندنا ياسر ما عملناش live، نديرو فيها live. احنا هنا في ماجستيك نصوروا من la CNEP، نخرجوا على CCF. جماعة اللي يدخلوا بركة ديروا لنا j'aime، ياسر ما تلاقيناش، خلصونا على البلايص بمناسبة المطر اللي طاحت هذه يا خويا. نفرحوا بالشتا كي طيح. سلام صح اخويا ابراهيم. ايه ابراهيم غيبه كبيرة اخويا. بمناسبة المطر اللي طاحت اخويا نديرو فيها live. عبد الرحمن صح اخويا، يا فارس يا دحماني يا خويا، والله توحشناكم يا كيف جماعة تاع ال live، توحشناكم. j'espère تخلينا برك الانترنت نتمشاو شوية، نروحو نديرو live تاع 20 minutes. ما نبيش نخدم même temps ولا لا، عصولي نبدا واحد التركيله ونشوف. فارس تلفت لي اذا live ولا première. Live live حبيبي، live live اخويا، راك حيني. كنا وين السينيماتيك تاع ماجستيك، كنا عندي واحد Beauséjour. الحالة مطرة يا خويا، والله فرحت، والله نعمة كبيرة من عند ربي العالمين. مع ال poste يخرخش متعة. L'équipe شكوني معنا aussi؟ شفتي commentaires يخرجوا مشني قاعد نقرا. رشيد سلام اخي سمير، تحياتي خويا رشيد، ربي يحفظك. حبيبنا وقال لك في الماجستيك، انا في الماجستيك. هاي ندخلوا هنا في الحدود تاع الماجستيك مع ال Beauséjour، او قليل اللي يعرفها من الحدود. انا عندنا خويا sans visa. قولوا لنا برك est-ce que l'image ملاحة l'équipe ولا ملعبزه الدنيا. مومو صح اخويا مومو، وعليكم السلام. عندنا في المطر اخويا المتعة، كسكس. كسكس هذا اسم واعر. صح اخويا ربي يعيشك. توحشنا الاسامي ثم bizarre ثم تاع les lives. اوه قط مسكين صار فيه الباطل. هادي نقيسو دورة بولفار. دوك نشوف كيفاني فيدي، ما نخدمش 20 minutes بركة ومن بعد نرجعو للعمل. اليوم façon ما عدات لا خدمة لا والو، غير القضيات وروح اجري منا اطلع من هيه هبط هكا. هنا كي تصب النو يتخربط ال circulation عندنا، الدنيا تولي sale وصال. وصال عدينا ماجستيك c'est bon. انا في انا وين transformateur دركا، اللي عنده بلاصة حاب يعدي لها شوية هديه نعديها، يعدي يخلص الكورسه في PayPal برك. نضحك معاك، لا PayPal لا والو، قبه كورسات قبه يا مواطن. ماجستيك كاين مطره اليوم، كاين مطره اليوم، نعمه كبيرة. تشوف قبيلة ضربت واحد الرعد، عندي ياسر ما تخلعتش كيما واحد الرعد ضرب اخويا وانا في l'autoroute. سيد في الطريق اللي ملهيه تلمو تخلع اخويا من الطريق مسكين، عنده 21 تاع بكري هذيك، والله مسكين خرج من الطريق. رعد قوي ضرب فوق راسنا قد قد، ربي يسترنا ان شاء الله. فكرت direct الناس تاع غزة مساكن اللي يباتوا مساكن في الضرب تاع الصواريخ وفي القيره مساكن، ربي معاهم برك الله. نشوفوا وحشة كبيرة مومو، والله اخويا يعيشك اخويا ربي يحفظك. والله ديما نقول ندير journée كنديرو فيه live نقصرو مع l'équipe، ونكذبش عليكم تخلطت عليا ما بين الخدمة، ما بين الخدمة تاع الواحد تاع التاكسي مع الخدمة تاع اليوتيوب مع الدار مع فهمت، خالوطه شوية. والله ما قدرتش ندير programme قد قد، لان normalement حبيت نديرو زعما بالحد نديرو فيه des lives نقصرو مع surtout يساعد الناس اللي في الغربة، فهمت، لحد عمري بهم ما يخدموش هما، وحنا تابعنا حنا même يخدموا تلقاه ينجم يحب يتبع live يتبعو normal في الخدمة، سوبلي واحد ما يتحلب. déjà تابعنا ما يتبعوش les lives، عايشين هنا تسمى فهمتي، à part الناس اللي تنجم تقول متغربين، ناس عنابه متغربين في Alger في الصحراء في الواحد، هذوك نسمى مساكن، تسمى هذوك انا متابعين الناس الغربة. هاي l'équipe نكملو direct نهودو على البحر، نهودو البحر ولا يا vote خفيف، vote خفيف عندكم 5 secondes، تفضل vote. هودو على البحر راهي. عيشة كبيرة، كاين مطرة اليوم، commentaire يا البحر راهي. فوتيتي بعد ما فضل vote. احنا ال vote في 5 ثواني، احنا ما عندناش كاش تمسخير. من ورا 5 ثواني تولي ديكتاتورية، لو نخير. البحر راهي باينة، البحر كيفات خير البولفار على البحر راهي باينة، لازم البحر. شنو هو البحر؟ شوية الانترنت فيه ناقصة شوية. إذاعة عنابة شخشبها من الموفيتون. يا سي بنونة عدي، thank you thank you thank you mister براون. عنابة فارغة متعة، الحمام يدور، الدنيا فارغة كيما كعبة كوالون، زوج حجات ماديين، نعمة كبيرة. متعة عنابة كي تفارغة في الشتا كيما هكا راهي جنة، بلايص كل ملاح يوليو. صحة مانشستر، أهلا أختي العزيزة، كيف حالك؟ ربي يعيشك أختي مانشستر، merci beaucoup، مبروك عليكم. شفتي والله توحشنا الحل البارد، وتشوف الشعب كامل لبس الفيستات يا خويا عندنا ياسر ما لبسناش فيستا. الصيف بكري كان يقعد 7 شهور ولا دوكا يقعد 10 شهور اخويا، تلفها لنا والله غابتنا يا. بكري كان كي تصب النو يا اخي الدنيا تحمل هكا شوية، الشعب تلقاه شوية مديقوتي، دركا même تحمل bien، ما كاينش مشكل. المهم عندنا بوه ندوشو. يعني معاك من 2021، وحشة كبيرة عبد الرحمن يا خويا، ربي يسترك اخويا. l'équipe تاعي كل محسوب قديم، انا قليل كعبات جدد. توحشنا الشمس، راحنا من لبسها تاع الشتا. شفتي انتم الدنيا مازالت عندكم كيما نقولوا les saisons مازالوا كاينين، انا ما بقاوش les saisons كيما دركا. البارح اني demi-manche ندور، اليوم اني يعني الحق parce que اني في الطوموبيل ما نخرجش ياسر من الطوموبيل، لابس فيستا capuche ومنها فهمتي، بدي يبرد قلبو اخويا شوية في التبياش. سامحنا صاحبي، نلبسو شوية قش اخويا. السلام عليكم عبد الغني، يا هلا عبد الغني يا خويا. عبد الغني ناس بكري، ناس زمان اخويا. الشاف ما عندكش فصول الانجليز فيها فصل واحد هو شتا 12 شهر. يعني هي بيناتنا صح، يعني الانجليز يقول لك هي البلاد ديما gris، بصح انا je préfère الشتا اخويا الحق. نعرف بالك ما يقيسناش ياسر حنا، مليح الشتا، تنجم تاكل فيه، تنجم تلبس فيه، تنجم تخدم فيه. انه العبد صدرو ضبب من ال climatiseur، عايشين بيه partout، في الدار بيه، في الطوموبيل بيه، في الحوانت بيه. كي ما يشعلش on dirait تبدا كشغل تبدا تتفرنك شغل، يبدا ال vernis direct، تبدا تلمعك شغل وحدك كي البلاستيك هذاك كي يسخنوها. رواح الكاسيو، شوف وين قال شنو هي سامع روحوا معنا واحدة واحده. المفردات هذه غلاسكو وين جات هذه؟ تشوف البرد تاع الصح ديما moins 1. غلاسكو هذه وين؟ كندا ولا بلاصة jamais سمعت بها هذه غلاسكو. شو l'équipe تاع بالون سكوتلاند؟ اهلا خويا العزيز، ربي معاك يا خويا. سكوتلاند بحدا l'Islande وبحدا الحوايج اللي يفضوا بال land هذوك كل فوق. صح تما باردة، تسمى يفوق الانجليز شوية l'affaire. صح هاك يا اخي مثبت هنا في الجغرافيا خويا، نعرفوا الانجليز فهمت، نعرفوا فرنسا، نعرفوا l'Europe لاباس فهمت، تبع بريطانيا شاف هاي نتاعك تما بحداها. نعرفوا السعودية، نعرف si jamais عمرة و si jamais حجة. نعرفوا امريكان parce que تعرف امريكان يهز راسو تعطيه صحيح. استراليا اللي هي وتونس نعرفوها très très bien، مروك ما نعرفوهاش. تونس واحد ما يكسرنا. لا غالب اخويا، قافلين علينا هنا لا فيزا لا والو، الدنيا مكونسية شوية. la nature vierge قال لك في سكوتلندا هي. شفت شي نتبع انا طاحت عليا كعبة زيتون عم بالك الزيتون كل طاح من الريح. هبل زرتها 3 مرات. صحتك مانشستر. هي la nature كاينه في شوية هذيك في la Suède، surtout في la Suisse. La Suisse تفرجت عليها روبورتاج الدنيا كاملة، استغفر الله يا ربي، يقولوا عليك في الجنة. هي يستحفظوا هما فهمتي، حاجة يعطيو لها قيمتها، يخليو les espaces verts، يخليو فهمتي شجرة يخليوها يتهلاو فيها. سلام صح اختي صالحه، ميرسي على les commentaires تاعك في الفيديوهات اللي نشوفهم، ميرسي. وكاين واحد 50 واحد ديما في les vidéos ديما نلقى les j'aime تاعهم، كاين 50 54 واحد ديما يخلصوا البلايص تاعهم، وديما هما اللي مطلعينها شوية في l'algorithme. حاب نشكرهم كلهم، merci l'équipe تاعي حرارة، l'équipe تاعي في 50 حنا هنا la nature راك تشوف، ترجع 10 سنين لورا الدنيا كانت فارغة. حنا نحبوا نغرسوا الباطيمات والكاريات ثم واحد ما يكسرنا. عايشك اختي صالح. المهم نغرسوا غير ال commerce وغير ال commercial، شايف عندنا اراضي فلاحية بصح نغرسوا فيهم. d'ailleurs هاي شفتي دراع الريش، دراع الريش حكايتها بدات بباطيمه واحدة، حطوا زراعة تاع باطيمه واحدة، شوف شوفها درك كيف ولا نبتت الباطيمات partout. شاف انا ما نجمش على خاطر نتفرج انا في ال télé. ها مانشستر لازم بعد كي تكملي التفريجه في ال télé تخشي في التليفون ديري j'aime تخلصي البلاصة. نلقى لك la solution ما تكسرش راسك. حسب معرفتك شكون احسن واحد تاع choix تنصحني به؟ choix حبيبي روح للبارده، اساسا نصدر روح للبارده فهمت. restaurant مليح ومديريه وما تدهش كش ما يجوك ضياف ولا حاجة. عندك La Caroube La Perle، شنو هو دير حسابك يا حبيبي، يا دوز من الناس تاكلوا عجة fruits de mer وحكايات كيما هكا، اللعبة يدور في 500,000 فهمتي. تسمى. تسمى اذا كان عندك 4 من الناس وجد المليون. من سيربح، من سيصرف المليون، توقع فيها وقت l'addition. Sinon aussi علاه العبد ما يكذبش، كاين aussi البستان هذاك اللي حل جديد تاع طوش داك تانا يا خويا راهو نعمه. Bonne à la prochaine، bon courage، bonne journée. موموزو صح اخويا، ربي يعيشك، ربي يحفظك اخويا. زيد واش كاين les restaurants ولا choix خويا؟ واش راح نقول لك، البارده تروح توكل bien فهمتي، والدنيا هانيه. Choix كاين واحد قدام اسطنبول يقول لك باقي تاع زواوله روعه، تاع الروج يقع، تاع الروج في الليل بصح هذاك تاع زواوله ما والو bien هذاك الروج، وطفيل طفيل bien الروج هذاك فحول وكلش اخويا. كاين واحد الكان صراو لي حكاو لي عليه دارو وما عم بالوش هو فطفيل فاحول وفهمتي، تما ديما تلقاه فاحول، تلقى خدمته متقونه وتلقاه فهمتي choix تاعو مليح aussi. Choix كاين واحد عم بالي من المغرب يبدا ينصب طفيل bien هذاك، ما من شغل اسطنبولي رايح سمي معايا رايح للامبيا مع الدورة، juste مع الدورة هذا طفيل bien هذاك، الخدمة تاعو نظيفة وكلش. Mais البارده تقعد تسمى فهمتي كي تقعد ساكن فيها عنابه الملاحة، كتهز الدار تقيس دوره خفيفة منها تروح توكل، بان لك شغل بدلتي، تفرج شوية على الطريق، تفرج على راك تعرف، بدل المراح شوية. والبستان كان ما جربتيهش هو مليح aussi، البستان جربته انا يقعر، La Perle جربته يقعر aussi، و surtout ركز لي على المعاملة حبيبي فهمتي، parce que حنا واحد الوقت كانت المعاملة مارقه شوية في البلايص هادو، مش في البلايص هادو اللي حكيت عليهم، في عنابه en général معاملة شوية فهمتي، دبر راسك شوية. بصح البستان و La Perle معاملة البارده aussi معاملة تقع. كاين لاله تركيه، لا ما نعم باليش واش اسمه تاع البارده، الحاصول ياك تعدي direct هكا فهمت، كاين la passerelle هذيك قبل ما توصل la passerelle دور تدخل والدور حاشاكم كاين واحد toilettes publiques بحداهم قبلات وواحد يبيع التاي وكلش، واحد ال parking هكا هذاك هو اللي او ديما هو باين façon باين ديما عنده الغاشي، و tellement هو يخدم bien وعنده les clients كل اللي بحداه بان لي شوية تعب وطفلو ولا ما فهمتش واش. عندك sinon هادو هما تسمى حاجة اللي تنور الوجه، يجيك ضيف ولا تحب تدي دارك ولا حاجة. الاخرين اللي ما نعرفهمش سامحوني يا خوتي ما نعرفكمش. عطاش ضحكت على هالقضيه هذا تخض. المهم l'équipe وصلنا 17 minutes، درنا فيها live خفافي. خليك مع خير. كاين وشي كاين عين تحمامين طريق سوق هراس. طريق سوق هراس نقول لك وين تحمامين بكري كنا كلينا فيها، كانوا يشكروا فيها الناس وكل شيء. من ذيك النهار كاين فيديو صورته، جاتني طريق رحت ما رحتش سوق هراس، عديت على سوق هراس لست في restaurant تاع المقفل، وكاين واحد خلى commentaire قال لي نعرفها الطريقة هذيك وما مش عايش هنا دوك غربه، قال لي حبستي في meilleur restaurant، حبست تما في تاع المقفل هذاك، وعنده واحد la vue هكا فهمت، جاية طالعه شوية تطل على الجبل وتطل على المقفل، هي كاينه بلاكه بعد المقفل، شو كاينه طريق تديك لواد شحم وتكمل طول تخش لسوق هراس، هذاك مليح يقعد شو تاكل بالميزان. اهلا خويا صلاح وشك شوية؟ يا صلاح يا بطل، يا صلاح ça va صلاح وش toujours سعودية؟ حابس يبيع في البيتزا في نص الطريق هذا. تعيش خويا صلاح، ربي يسترك يا خويا. L'équipe دركا خليكم على خير، بربي ان شاء الله نديرو ان شاء الله الحد ولا السبت، دوك نشوفو كيفاه نديرو، يا الحد ولا السبت نعود نديرو فيه live شي شوان هذيك جوية 4 جوية 3 حاجة كيما كولا، نديرو live في الليل malgré في الليل ما يبان والو، نشوفو كيفاه الحكاية. حاصل نديرو نهار نعود نديرو فيه live. الولاد اللي ما خلصوناش البلايص برك، اللي قاعد نشوف فيكم كاين واحد 8 دخلوا ما خلصوش البلايص، خلصونا البلايص ترى. Sinon l'équipe خليكم على خير، ونقول لكم نتلاقاو ال live الجاي ان شاء الله، حد ولا السبت، دوك نشوفو كيفاه نديرو. هاي l'équipe، السلام عليكم. تحبس منا يركزوا عليها، motard مليها ما يقابلوا في الدنيا.